كابتن. يا اهلا وسهلا، شرفتنا والله. شكراً حبيبي. شرفتنا حبيبي، نورت المطعم. ميت اهلا وسهلا. الله يسلمك. شو بتحب نعشيك؟ فد شوي. ولا شيء تشرب؟ لا. شيء؟ لا، حاليا فد شوي. يلا تمام. ميت اهلا وسهلا. شكرا قلبي كابتن، بس الحساب. تفضل عيني. وين الصوص؟ تفضل عيني، شنو ما شايف؟ بدل تشوفني كل هالطول، وين الصوت؟ عيني، هذا الحساب، تفضل. استغفر الله، شنو هذا؟ شنو هذا؟ هذا الحساب. 85؟ هي. ليش؟ هذا الموجود، هو انت شربت مي وبعد شو اكلت؟ هاي من اروح اخذ الجلاس جاي واعوفه؟ لا تعوفه. و85؟ ايه. يا معود، انا اشتري تريلا مال مي ب 85. هسه تدفع لو لا؟ لا طبعا ما ادفع، من لي 85؟ كل هالاناقه والرشاقه جاي على المطعم وما عندك 1000 دينار او 85,000، لا شكو جاي للمطاعم؟ جاي ب1000، ب2000، ب10. هاي مو يمنا حبيبي ابو ال1000 و2000، هاي هناك برا، ايش قوم اطلع برا فوق. فوقاها. يلا. يلا، اساس شو المطعم هو؟ خليني وحده كان فضيت بيبسي. يلا يلا، مو ذاك والله طاح حظك.